ياوي، راح اخذ ال hose وادخل بالبيت، اذا قلت لك افتح المي افتحه. تمام طاهر تمام. حياوي، هاي اكو اطفال داخل البيت، يلا شغل المي شغل. تمام طاهر راح اشغل. شلونك حياوي؟ صباح الخير. هلا طاهر، هلا، صباح النور. حياوي، خابرني واحد قال طلع تعيينكم بالدفاع المدني. صدق طاهر؟ اي والله صدق، راح نشتغل بالاطفاء. اذا ما اصير احسن واحد بالاطفاء اني مو حياوي. يلا خلينا نروح حتى نباشر بالشغل. يلا امشي. طاهر، هسه كل شيء وضح عندكم؟ اي استاذ، كل شيء وضح وفهمناه. انت تقعد بالغرفة على الاتصالات، وحيوه مسؤول على السيارة. تمام استاذ تمام. حيوه، قبل لا تطلعون انت تجهز السيارة من كل شيء. تمام استاذ. اريدكم رافعة راس حتى رقيكم وازود راتبكم. استاذ راح نعجبك، قبل لا يصير الحريق احنا ياما مطفين النار. اي عافية ابطال، احنا حققنا هواي انجازات وهسه اريدكم انتم تحققون. سهلة استاذ سهلة، راح نحقق ونرفع راسكم. يلا تعالوا وراي حتى تباشرون بالشغل.